والحاج جمال عفيشة والحاج علوي عفيشة والحاج عادل عفيشة استاذ عبد المنعم عفيشة وعموم الأسر والعائلات المرتبطة بصلتهم أسأل ربي أن يجعلهم خير خلف لخير سلف يطيب اللقاء ويسعد المساء من إحدى الليالي التاريخية لمحافظة الإسماعيلية الذي إن طال الزمان أو قصر فلا بد أن يخطرها التاريخ بحروف من ذهب لنلتقي مع ملك المقامات والعلم الذي سطر عنه تاريخ التلاوة وعرش التلاوة بجمال صوته ورصانة أحكامه ودقة آدائه القارئ والعالم الذي جمع بين طيات علوم الدنيا والآخرة والذي يشرف مصر أمام العالم الإسلامي والعربي إنه العلم الكبير الدكتور عبد الناصر حرك قارئ الإذاعة والتلفزيون العربي يتفضل فضيلته مشكورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم كل عبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال كل عبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما
وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال وينفق مما رزقناهم سرا خلق السماوات والأرض وأنزل الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره الله الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل وأنزل من السماء
الفلك لتجري في البحر بأمره. وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا إن الإنسان لظلوم كفار وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا
نعمة الله لا تحصوها. إن الإنسان لظلوم كفار. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه من عصاني فإنك غفور رحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني
ربنا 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 ليقيم الصلاة ربنا ليقيم الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم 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 من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق لا حول ولا قوة إلا بالله إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي